ندير ال projet ديالي ولكن ما عرفتش فوقاش نبدا. في وسط من هذا السؤال نطرحوا اسئلة وحدين اخرين باش نقدروا اننا ناخذوا la décision في الوقت المناسب. انسان هو خدام تيبدا déjà تيحرك، تيبريكولي كما تنقولوا، à gauche à droite في داكشي اللي هو تيدير واللي تيفهم انه يدير، تيتمشى له وتيمشي وتيسهل عليه. بزاف ديال الناس بعض المرات كيقولوا ولكن واخا انا خدام دابا ما تنحسش براسي انني واجد باش انني نمشي ندير ديالي بوحدي. فوقاش نعرف انني واجد ونقدر نمشي ندير ديالي بوحدي؟ السؤال اللي خصك تطرح على راسك اليوم، انا خدام كنعطي وما كناخذش، ما بقيتش كنتعلم شي حاجة جديدة، وليت انا اللي كنبدع وكنزيد من راسي باش الخدمة تتحسن في ديك الشركة اللي انا خدام فيها. وصلتي لواحد ال niveau de connaissances و de compétences اللي غادي يخليك انك فاش غادي دير ديالك ت concurrencer هذيك الشركة اللي انت كنتي خدام عندها ولا عند هذاك السيد اللي كنتي خدام عنده. بزاف ديال الناس عاوتاني تيظنوا انهم منين غادي يديروا ديالهم بوحديتهم غادي يرتاحوا اكثر. الا كنتي واحد الانسان اللي خص ديما شي واحد يجي يتبعك من موراك ويقول لك دير ما ديرش، واش درتي واش ما درتيش، فعرف بانه ال système ديال المقاوله الذاتية راه ما غيخدمش ليك، حيت فاش غادي تولي مقاول ذاتي غادي تولي ال patron ديال راسك، وخص دماغك بوحديتو يقول لك نوض خدم، نوض دير، نوض فعل، نوض ترك. الله يعاونكم.